سلام، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا كاملين مزيانين ومرحبا بكم في une nouvelle vidéo. Donc premièrement, je veux féliciter الناس اللي نجحوا في les classes préparatoires. Donc félicitations. Certes دازو عامين صعاب، عامين عامرين ب le stress، بتماره وبزاف تاع الخدمه. كاين اللي غادي يكون certes دوز لحظات مزيانين في les classes préparatoires، كاين اللي غادي يكون دوز لحظات ماشي حتى اللي هي، كاين اللي غادي يكون دوز لحظات مزيانين ولحظات ما مزيانينش. عادي، كل واحد وكيفاش كيدوز دوك العامين. Mais enfin، كيف شفتوا، ملي كتنجحوا في ال concours ولا ملي كتكونوا bien classés، راه كلشي كيتنسى وكاع داك العيا كيمشي. Donc félicitations. La période d'affectation, je crois راها فاتت، يعني déjà كلاسيتو les écoles et tout. Donc j'espère انكم تكونوا كلاسيتو les écoles selon le choix تاعكم و selon نتوما اشنو باغيين ولاش كتميلوا. Donc j'espère تكونوا درتو des bons choix و très bon courage. في l'autre côté عاوتاني كاينين الناس تاع ال bac. Donc félicitations الناس تاع ال bac et très bon courage. كيف قلت لكم، الباك راه ما هو غير خطوة لواحد la vie universitaire. Donc félicitations بالنسبة للناس اللي جابوا داكشي اللي كانوا باغيين. بالنسبة اللي كان باغي médecine جاب médecine، félicitations. بالنسبة للناس اللي كانوا باغيين ingénierie وجابوا les écoles اللي كانوا باغيين، نتوما حظ جد جد موفق ومبروك عليكم. بالنسبة لهذا، بالنسبة للناس اللي ما جابوش داكشي اللي بغاو، ماشي نهاية العالم، راه عادي. Donc راه الا ما جبتيهاش من المرة الاولى غتقدر تجيبها المرة الثانيه، ما جبتيهاش من المرة الثانية غادي تقدر تجيبها المرة الثالثه. راه شي حاجة جد جد عاديه، وراه والو انك تضيع عام ولا عامين pour une carrière ولا تضيع une carrière على قبل عام ولا عامين. Donc راه زعما ما فيها حتى شي معنى. Donc داكشي علاش اللي شاف راسو مثلا داكشي اللي جاب ما مقتنعش به ولا، عادي، غادي يدخل يقرا العام تاعو عادي، والعام الجاي يقدر يدوز les concours اللي كان باغيهم وما جابهمش هاد العام. Donc وكاينين عاوتاني بزاف تاع الناس اللي كيكون في بالهم واحد le choix واللي الله ما كيكتبوش لهم، كيكتب لهم واحد le choix اخر، و vraiment ملي كيديروا داك le choix اخر كيلقاو راسهم انهم لقاو فيه راسهم كثر، يعني كيلقاو انهم كون داروا داك الاختيار اللي كانوا باغين ما كانوش غاديين يمشيو فيه مزيان. انا راه vraiment قراو معايا ناس كان الحلم تاعهم ملي بداو انهم يديروا médecine، وصلات la période تاع ال préparation les concours، لقاو راسهم انهم اصلا ما كيميلوش le domaine، لقاو راسهم ما كيشوفوش راسهم في médecine. Du coup لقاو راسهم انهم كيميلو اكثر l'ingénierie، و vraiment انهم جابوا médecine وجابوا ال concours وما داروهش، مشاو l'ingénierie، والعكس صحيح. كاين عاوتاني الناس اللي جابوا ingénierie وما بغاوهاش ومشاو داروا médecine. Donc راه vraiment ما تبقاوش متاثرين بواحد الثقافة اللي كيسلطها عليكم المجتمع، ولا ديما ديروا داكشي اللي نتوما باغيين وداكشي اللي نتوما مرتاحين فيه. يعني راه ما كايناش واحد le domaine احسن من واحد le domaine ولا هذا احسن من هذا، راه ما كنقارنوش ما بين les domaines، كل واحد وشنو كيعجبو. Donc حتى بالنسبة للناس تاع ال CNC اللي ما جابوش ال concours ولا ما نجحوش، عادي، راه تقدروا ديروا 5 demi العام الجاي، soit 5 demi زعما تقراو في وسط le centre ولا ديروا 5 demi libre. Donc عادي جدا. Donc اليوم جيت غير باش نجاوبكم vite fait على بحال نقولوا اشنا هما المجريات دابا اللي قاعدين كيطراو في ال EHTP. Donc بزاف كيسولوني، كيقولوا لي واش بصح ان في الحسنيه les chambres كيتبدلوا داكشي كاع كامل، يعني واش بصح ان les chambres غادي يكونوا individuelles، واش طرات زعما واش كيصلحوا في l'internat et tout، وبالنسبة les filières. المهم، بالنسبة لل chambres، oui، راه بصح انهم بداو كيصلحوا في les chambres في واحد les bâtiments، je crois C ou F، je crois C ou F هما اللي كانوا صلحوا، وكان واحد les autres bâtiments. هادو مثلا بالنسبة للدراري C و F، بالنسبة للبنات صراحة ما عرفتش. وكان واحد les bâtiments عاوتاني كاينين B و E تاهما تاع الدراري، ما عرفتش واش بداو كيصلحوا فيهم ولا لا. Mais puisque كنا حنا كنكونوا جوج في ال chambre، puisque المهم راه كاينه واحد الفيديو كتروج، ما عرفتش واش غادي تكونوا شفتوها ولا لا، تاع les chambres. المهم تصيفطات نيت واحد la vidéo غير اليوم، على ما يبدو ان ال chambre غادي تكون individuelle، يعني ما غاديش يكونوا جوج في ال chambre. Donc هادشي كيعني ان داك النص الاخر خاص فين غادي يكون. Donc داكشي علاش normalement راه غادي يتبناو d'autres bâtiments كنا خليناهم، normalement خاصهم يكونوا بداو كيتبناو. ما عرفت دابا واش تبناو، باقي ما تبناوش، فين وصلوا، ما عندي حتى شي فكره. وبالنسبة les chambres، زعما شكون غادي يسكن فيهم ولا شكون غادي يكون فيهم، حتى حنا براسنا ما عارفينش. donc حنا براسنا راه غير كي مثلا les gens اللي كيكونوا تما في وقت stage كيكونوا في l'internat كيصوروا، وما عارفينش حنا دوك les chambres من غادي يكونوا. يعني الادارة متستره على الموضوع زعما totalement. حنا براسنا ما عارفين شكون غادي يكون في les chambres. على ما يبدو، كيف قلت، على انهم individuelles. du coup شكون غادي يكون في ال chambre ولا كيفاش غادي يكون زعما l'organisation تاع داكشي، حتى شي واحد ما عنده شي فكره. بالنسبة لهذا، بالنسبة les filières، oui بصح تزادوا des filières جداد في الحسنيه. donc تزادوا des filières جداد، وحتى من القراية انها ما بقاتش. بالنسبة لهاد ال génération اللي طالعه، حنا غنكملوا ب français، mais بالنسبة لل génération اللي طالعه غادي يوليو كيقراو ب l'anglais. donc غادي تولي القراية ب l'anglais. واش غير pour quelques filières ولا بالنسبة لكاع les filières؟ je crois على انها غادي تكون زعما بالنسبة لكاع les filières، GC، GI، GE، المهم كاع les filières غادي تبدا فيهم القراية ب l'anglais من هاد la génération اللي غادي تبدا طالعه، باش انهم زعما يقدروا يواكبوا التطورات اللي كيطراو في ال marché du travail، وباش انهم يكون عند l'élève ingénieur واحد l'aptitude، واحد la capacité باش انه يهضر بطلاقه بكاع les langues. donc هذا ما كان. donc هادو هما ال news اللي كاينين دابا في الحسنيه. donc les bâtiments حنا ما عارفينش واش غادي زعما شكون غادي يكون في دوك les bâtiments، حيت كيف قلت حنا كنا deux في ال chambre. donc puisque عاودوا غير صلحوا دوك les bâtiments القدام و les bâtiments جداد ما عرفت واش تبناو ولا لا. du coup واحد النص كيبقى السؤال انه فين غادي يسكن. donc عاوتاني بالنسبة للقرايه ب l'anglais، واش كاين filière ولا كاع les filières؟ راه je crois pour toutes les filières. donc هادشي اللي كاين. donc بالنسبة للناس تاع ال bac، très bon courage، حتى بالنسبة للناس تاع ال CNC. donc بالنسبة للناس اللي affectاو HTP، donc مرحبا بكم في الحسنيه. بالنسبة للناس اللي جاتهم، donc مرحبا بكم. j'espère انكم تكونوا درتوا le bon choix وانكم زعما ما كانوش واحد الضغوطات عليكم. donc هذا ما كان، تلاقاو فيديو جاي، بسلام عليكم.